السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة ديال درب اوف لايف. معنا ثلاثة ديال les futures sages-femmes، واحد ال sujet شوية sensible، تبعوا معنا. كيجيو عندكم des couples على ال curetage؟ Oui, bien sûr كيجيو les couples pour le curetage، ولكن ça dépend، حيت كاين بالنسبة les couples mariés راه c'est normal، فهمتي، كيكون ما بغاش الدري ولا عندها risque ولا شي حاجه، ولكن pour les couples non mariés c'est un peu difficile. وكاينين des cabinets اللي زعما كيديروا هاد ال curetage ولا كيديروا نيت l'hyménoplastie de bouche à oreille، يعني هاد les cabinets ما كيعرفوهمش الناس، فهمتي، كيعرفوهم غير البنات ولا les couples اللي déjà دايرين un curetage. Hyménoplastie هي باش بنت ترجع عزبه وهي ما كانش، ياك؟ C'est ça؟ Les hymen ديالها تعاود تصاوبو، فهمتي، tu vois. Pour l'hyménoplastie راه c'est connu، فهمتي، راه ما يمكنش بنادم يديرها en plein public. Combien ça coûte؟ D'après هاد الناس اللي كيديروا هاد l'hyménoplastie وهذا، c'est à 2500 درهم، 3000 بحال هكذاك. Ça dure à peu près une semaine ولا 3 jours avant le mariage. Ça dépend la femme ولا هاد البنت اللي غتجي غدير هاد l'hyménoplastie. L'intervention فوقاش كانت، بحال دابا الا كانت باغاها 48 heures ولا كاين اللي كتبغيها على حسب، اللي كتبغيها une semaine. و y a même هادوك les chinois اللي خرجوا des souches chinoises à 120 درهم، اللي les souches بحال une virginité اللي كتلصق، فهمتي، كتركب. كيتباعوا بحال سلعه عاديه؟ اه، بحال سلعه، عندهم الماكياج، عندهم الماكياج. حيت بنت كتسول بنت، فهمتي، surtout الا كان طالع مع هذاك المشكل، يعني كتقلب على اي حاجة بلا ما تعرف بانها تقدر دير لها hémorragie، تقدر دير لها بزاف الحوايج. هي كتفكر غير كيفاش تخبي الفضيحة اللي دارت، كيف كنقولوا، فهمتي. Alors صافي كتبقى تسول، كيتباع عند مالي الماكياج في درب عمر. صافي هي وحده كتوري الاخرى، فهمتي، كتبقى تسول هذيك، كتقول لها واش déjà درتيها؟ Alors انا راه درتها، خدمت ليا، انا غادي نتزوج دابا. يعني صافي كتعرفها بان غتليق ليها، صافي كيمشيو يشريوها. اكثرية البنات انا كنعرفهم بزاف داروها. كاين اللي كيدير à vie، يعني كتبقى، ولكن ديال à vie واقيلا دايرة شي 160 الف ريال بحال هكاك. هذيك بلازر، هذيك. بلازر، اه بلازر. بلازر كيفاش؟ لا، au lieu de faire هذوك les points suture باش يجمعوا هذوك les bords ديال l'hymen، كيديروا هذا، كيديروا لازير باش ما كتبانش، فهمتي. حتى الا داها راجلها ولا شي حاجة يدير لها un certificat، كيلقى البنت راها vierge. شنو هو النظر ديالكم في هذه الظاهرة اللي فات؟ علاش الراجل كيبغي une fille vierge؟ شنو النظر ديالكم في هذه العقلية هذه عامه؟ بالنسبة لنا حنا الرجل المغربي تقليدي بزاف، يعني علاش باغي البنت vierge؟ تيقول حكا الا كانت vierge راه elle a jamais. الشرف ديال البنت كيتجمع في ورقة واحده، un seul mot: vierge, non vierge. هذا راه c'est je sais pas، انا كتجيني شي حاجة اللي incroyable. علاش هذا الراجل هذا اللي غادي يمشي عند مرا يديها يقلبها يقول لها واش vierge؟ Il existe des filles qui n'ont jamais couché avec quelqu'un ou qui sont pas vierges. كاين الرجال اللي مأثرين عليهم ماواتهم وهذا داكشي، الا ما كانتش vierge ما تدخلش عندي للدار. Donc هي راه المهم الا ما كانتش vierge راها pute. وانا بعدا في نظري انا هذيك la virginité ما كتسوى عندي والو، كيف قالت صاحبتي، هي غير ورقه. شنو النظر ديالك في هذه العقلية هذه؟ اه. شنو النظر ديالك في هذه عقلية متخلفه. دابا الا تبعت هذا المنطق، ملي كيدير دري مع دريه راه دريه عطات للدري، هي ما كتاخذ والو. بالنسبة la femme عندها un plaisir varié كما قلتي انت، فهمتي، خاصها علاش غادي تمشي؟ Pourquoi elle va coucher بهذا ب l'argent؟ فهمتي، elle va coucher pour avoir de l'argent باش تمشي تشري بزاف ديال الحاجات، تقوى، باش الا بغات شي حاجة تمشي تشريها، فهمتي، تلقى واللي دارهم ما يقدروش يوفروهم ليها. Couple كاين l'affection، كاين الحب بيناتهم. فين بلاصة الحب في هادشي كامل؟ Le terme ديال l'amour استغلوه بزاف. Une fois la fille كتخرج مع شي دري كيقول لها اه je t'aime، وهذا ça n'existe pas، tu vois. كتكذب عليه، علاش؟ عندها des arrière-pensées الا هو بغى شي حاجه. Voilà، انا في حالات انا ما كنامنش بشي حاجة سميتها الحب، حيت شحال من دري كيقول لك انا كنبغيك وانا هادي، وتقدري تبقاي معاه انت، يعني بزاف الحوايج كتخسريهم، كتخسري وقتك، كتخسري الشوهه في الزنقة غادا كتمشي انت وياه، كتخسري داك الشوهه بانك بلاتي، كتخسري داك الشوهه بانك كتجلسي معاه في القهوة والناس كيشوفوها، voilà هذوك راه des couples مصاحبين. كتخسري والديك بانك كتبقاي تكذبي عليهم وكتقول لهم انا غادا نقرا وانت كتخرجي، وهذه هادشي بزاف كاين. بحال كاينه شي بنت كتغامر على قبل هذاك الدري اللي كتبغيه، هي vraiment كتكون كتبغيه وكتغامر معاه، حتى هو يكون كيبغيها ولا شي حاجه، في الاخر مو ولا شي حاجة كيقول كيقلبوا لي على بنت خالته ولا بنت عمو ولا شي حاجة من العائلة ولا شي وحده جايبينها من العروبية ولا ما نعرف ليه، وكيزوجوها ويقول لها صافي voilà alors انا تزوجت. اش عندنا ما دير؟ صافي ما عندها ما دير، صافي غترضخ لذاك الواقع وغتقول صافي تمشي تقلب عاوتاني. هي كتقدر تنتقم، تقلب على واحد اخر، تبدا كيف كنقولوا حنا كتبقى ت profiter فيه، تاخذ من عنده الفلوس وداك الشيء، تبقى عليه حتى هي je t'aime وهادي، راه ما كاين والو من ديك الهضره، غير باش تنتقم وتقول صافي راه انا بقات زعما الدربيه وخا دارت والو غادا الحياه.